السلام عليكم بنات، نتمنى كامل تكونوا بخير. معكم الاخت كلمة، ولا هذه اول مرة تزوروا القناة ادعوكم الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم الجديد يوميا ان شاء الله. اذا كما راكم تلاحظوا راني في محل كبير جاي في الغاية بالضبط كما محطة الوقود، نقابلوا هذا المركز التجاري بن سرحان. هذه كما راكم تلاحظوا الدخلة تاع المحل، وهذه هي البلاكه اللي تلقاوها. هو على كل حال واسمو Minimum. هنا تلقاو ماريانا شوب، هذه الدخلة تاع المحل. عندهم ملابس تاع الاطفال، ملابس النساء، تلقاو كامل même ال cosmétique، même صوالح تاع les bébés nouveau-nés، يعني كي تحب ديري trousseau تاع ال bébé. اذا قبل ما نبدا ندير لكم la vidéo نحب نعطيكم معلومات على المحل. نعاود نذكر المحل كما قلت لكم جاي في الغاية بالضبط، جاي كما محطة الوقود البومبا تاع l'essence، وعندهم محلات اخرى. نحب نوضح المحل اللي متواجد في برج الكيفان جاي كما محطة ترامواي، والمحل الثاني الثالث عفوا الثالث جاي كما بودواو قدام المحكمة. هادو بالنسبة لثلاث محلات، يعني كاين في بومرداس وكاين في Alger. انا باش قبل ما نبدا كامل la vidéo راني وضحت لكم على المحلات ديالهم، وهادو ما les adresses تاع المحلات ديالهم، هادو ما l'adresse ديالهم. عندهم تاني la page sur فيسبوك مع انستغرام، راح تلقاوهم في صندوق الوصف مع التعليق المثبت، والارقام تاع الهاتف كما راهي تبان هنا في الشاشة. نبداو على بركة الله بسم الله مع ملابس النساء. Bon كنا ورينا لكم القندوره تاع نساء كما تقولوا نتوما القنادير الجبات كما نقولوا، ورينا لكم تاني حوايج تاع الرضع. واليوم رايحين نفرحوا العرايس، نوري لهم واش كاين. كاين بزاف صوالح هنايا اللبسه تاع العرايس. نبداو بسم الله الشيء اللي متواجد ونوري لخياتي. كاين هاد les chemises de nuit هادية اللي عجبتني بزاف، لكن ال malheur خدعتنا la taille. Bon شحال هادي اختي؟ هم هنا بنات ما شاء الله، يرحبوا مليح ويتهلاو فيكم. هذه دير 380 كما راكم تلاحظوا جاية طويلة. كاين هادو ما 335، هادو تاع les grandes tailles. عباكم واحد القماش واش نقول لكم، هاكي تشدوه شغل ما لقيتش راكي لابسه ريشه. وعلى كل حال مستورة، même الا كنتي خارجه هكذا على غيله يعني من la chambre ولا تجي معاها اللبسه تاعو تاع الداخل، هاي بزاف شابه مستورة. كاين في ال jaune، كاين في هذه في ال rose، كاين ال noir، ال noir تاعها بزاف عجبتني شابه. واني دايه انا وحده. Bon هادو ما بالنسبة les chemises de nuit، بديت بهادو ما تاع les tailles الكبار باش نفرحوا هادو النساء اللي راهم يسوفريو ما يلقاوش لبسه قدهم. كاين هذه كيما راكم تلاحظوا chemise de nuit بزاف شابه. نشوفوا la taille ديالها، ال prix ديالها 215,000. كاين هادوما جاية شغل داخل قمجه خفيفة شغل nuisette، هذه دير 285,000. كاين هادوما هادو تاع كل يوم على كل حال، جاية nuisette بال kimono ديالها دير 315,000، وفيهم les couleurs. هادو بالنسبة les chemises de nuit. نروحو ل nuisettes بسم الله. عندنا nuisettes هنا من ال S حتى ال XL، كاين بزاف تاع les modèles، ما نقدروش كل حاجة نمد لكم ال prix ديالها، لكن نحاول à peu près شحال راهم يديروا. كاين تاع 250، كاين تاع 185، كاين تاع 150، كل وحده والاستطاعة ديالها وكل وحده واش تقدر تدي. كاين هادوما اللي قلت لكم بالكيمينو ديالها، ال kimono bon هادو chemises de nuit، وكاين ب les shorts. Bon les chemises de nuit هادوما بال peignoir ديالهم يديروا 285,000. وكاين هادوما تاع les shorts هادو يديروا 258,000. وكاين هادوما 195,000. كاين nuisettes هادوما ما نقدرش ناخذ الصور الفاضحة اللي راهي هنايا. Bon هادوما يديروا 135,000 en général كامل. هنا واش كاين؟ كاين هادوما. شغل les bodies هادو ما تلبسيهم في الدار مع الجين ولا، نديرو 215,000. تجيب السروال ديالها على كل حال الفوق والتحت تاع اسبانيا. كاين déshabillé هادوما يديروا 245,000، وكاين هذاك الابيض 345,000. كاين هادوما فيها 5 pièces، هذه دير 295,000. وكاين هادوما كيما وريت لكم من قبيلة، كاين بزاف تاع les modèles 225 كيما راكم تلاحظوا في الصورة بالذات. كاين هادو وكاين هادوما. كاين les déshabillés هادوما تاني، كاين رايح شغل style pyjama 3 pièces 285، وكاين هادو 245,000، هادو déshabillés. وكاين هادوما كيما وريت لكم في الاول، هادو شغل style espagnol تلبسوهم بالسروال ولا يعني في الدار، كاين يخرجوا بهم على كل حال، هادو 235,000. راح تلقاو ملابس رياضية، وتلقاو تاني هنا كيما راكم تلاحظوا les gaines، كاين bustier هادوك تاني كيما نقولوا la gaine جاية شغل façon bustier 125,000. Les gaines هادو ما يديروا 125,000 تاني. كاين بزاف تاع les modèles. Les bustiers هنايا كاين 55,000، بزاف تاع les modèles. وكاين les fuseaux، كاين les shorts، وكاين les jupons و les cyclistes. Bon les jupons يديروا 55 و les cyclistes يديروا 45,000، وفيهم بزاف تاع les couleurs. Même les bustiers قلت لكم فيهم بزاف تاع les couleurs. Les nuisettes تاني كاين حنا les modèles واحد اخرين. كاين les sous-vêtements، bon كاين هدايا 3 pièces، شوفوا السعر ديالو 385,000. كاين ملابس خاصة بالنساء، الملابس الداخلية، وكاين هنايا les bottes et tout، يعني كامل واش تحوس المراة والعروسه كما نقولوا حنا en général. ال trousseau تاع العرايس راح تلقاي هنايا بزاف صوالح راح يعجبوك وتلقايهم على حسب الذوق ديالك، parce que كاين كامل الاذواق. كاين les sorties de bain هنايا، les sorties de bain هنا كاين بزاف. حنا على كل حال en général العروسة الجزائرية كي تروح لدارها ديما تدي معاها sortie de bain comme un cadeau للراجل ديالها. Bon ها كاين هاد ال sortie de bain، sortie de bain هذا عفوا شانيل، عنده ال motif ديالو شانيل. Bon هذا يدير 625,000. وكاين même تاع النساء وفيهم les couleurs. كاين sortie de bain هذا normal يعني ال simple تاع كل يوم تاع الرجال، يدير هدايا يدير 295,000. كاين في ال gris وكاين في ال noir. وكاين les bodys هادو تاع المتحجبات اللي يحبوا يديروا un body ويزيدوا له liquette من الفوق، ثاني كاينين les bodys هادوك. شوفوا السعر ديالو. Les bodys هادو كاين كامل les couleurs 40,000. والسرابت هنايا كيما قلت لكم كاينين سرابت، ما نقدرش نعطيكم les prix. كاين هنايا les sorties de bain هادوك تاع البنات، هذا كيما راكم تلاحظوا يجي كيما نقولوا كي البنيقه ويجي معاه jupon ديالو، تسمى لبسه هادو تاع الحمام وفيهم les couleurs. وكاين même les sorties de bain هادو تاع الرجال جاي كيما نقولوا شغل راح لي même الاسم شغل باليطه كيما نقولوا حنايا بالدرجة ديالنا. نشوفوا ال sortie de bain هذا شحال، هادو 135,000. وكاين بيجامات تحب دي بيجاما تاني cadeau راجلها، راهم يديروا 245,000 تاع الصيف. كاين بال pantacourt وكاين بالسروال. و même هاد les sorties de bain هادو فيهم les couleurs، هاولي كيما راكم تلاحظوا تجي فيه بنيقه ويجي فيه شغل فوطه. كاين les chemises de nuit هادو شابين، هادو تاع كل يوم خفاف، هذا 135,000 وفيهم بزاف تاع les modèles. دوك نحاول كيفاش نصور لكم كامل les modèles اللي فيهم. هادو بالنسبة لهاد الموديل فيهم 3 couleurs، كاين في ال noir، كاين في ال vert clair، وكاين في ال grenat، وكاين هكذا تاني في ال rose. وهادو راكم تشوفوا les couleurs ديالهم. هادو تاني les chemises de nuit يديروا 165,000. وكاين في هاد الموديل تاني جاية شغل كيما nuisette دير 195,000 وفيها 3 couleurs. وكاين هادوما نويزات خفاف تاع كل يوم 195,000. لا مانيش غلطه، 195,000 وفيهم 5 couleurs. هادو كيما قلت لكم تاع كل يوم. إذن كانت هذه الجولة في المحل مينيموم، الملابس كما نقولوا الداخلية تاع النساء، وكذلك البيجامات و trousseau تاع العرايس كما قلت لكم. كاين سرابط، كاين les sorties de bain، وكاين نويزات، كاين les chemises de nuit الى اخره. الى عجبكم الفيديو بارطاجيو الفيديو، même الا ما عجبكمش الفيديو بارطاجيو الفيديو، كاين بالك الناس اللي تستفاد ويعجبها الفيديو. ما تبخوش عينا ب j'aime، تلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.